عملنا الحاويات نظفناها مشان الاولاد، يعني الاولاد صايمين وهدول الاولاد ثلاثة صايمين الحمد لله رب العالمين. هدول الحاويات بالنهار بنظفهم بيسبحوا فيه الاولاد، وبالليل بنرجع الحاويات مشان العالم نحط فيه. وثاني نهار الصبح كذلك لما صار عملنا الحركة كم يوم ان شاء الله. الله يخفف علينا هالجو بجاه حبيبنا محمد.